انا واحمد واسعد اخر تحدي بيناتنا. السلام عليكم، جيناكم فيديو جديد، تحدي جديد اليوم مع احمد وايمان واسعد. شوفوا شباب، التحدي كالتالي، ما راح اشرح لكم التحدي لا ولا راح احكي اي حرف، بس حطوا like للفيديو واكتبوا كومنتات واعطونا رايكم بهالتحدي يا شباب. يلا نبدا التحدي مع بعض. ها هي التحدي وهي الجوائز. طبعا رح نعمل اكثر من تحدي واحد، في عندنا تحديين ثلاثة رح نعمل هون. شايفين الجوائز؟ يلا ايمان، هلا صار دورك، برمي الشطه. يلا زبطها. راح يغسل وجهك. ما تخلينا دورك. ما تخلي دورك احمد، يلا. ليمون. يلا كلي عضة، كلي عضة. يعني كلي، لا بس تاكل عضة هيك. تاكل عضة. يلا كلي. مغسولة. ايوه ايوه ايوه. دورك سعودة. يلا سعودة. يلا بلا. بسم الله الرحمن الرحيم. واحد. دعواتكم، يلا الكل يصلي على الحبيب محمد. يلا واحد، اثنين، لا عضة. يلا دي. اجت على البطاطا. تفضل يا شيخ، تفضل يا شيخ. يلا دورك. يلا احمد. Let's go. Let's go، let's go، روح روح، الله معك، روح. الحمد لله حظي راح. يلا هون. يا شباب انا ابدا اخواني ابدا ما ضرب بوجهي، الحمد لله. يا رب ما يكون حظي نحس يضرب وجهي يا رب. يلا ليمون. يلا ليمون، يلا خذي عضة كبيرة انت. يلا سعودي. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. يلا سعودي. اشهد ان لا اله الا الله. يلا يلا يلا. اصبع يا زلمة. الشد ضل يعني هيك لهيك. يلا علومي. يلا يلا. روح على المغسلة، على المغسلة. والله ننتقم منك، والله ننتقم منك. كنت عم سحب عم بالي اقدم. لا دي. كريمة. خلص اطلع برا. اطلع اطلع اطلع. يلا شو هلا اللعبة الثانية هي كالتالي. راح اسعد راح يبرم هاي الخيط بايده، والجوائز هدول هن وين ما بتوقف راح ياخذ المكان اللي بيوصل عليه. الجائزة النهائية افضل شيء Note 10 Plus 51 وساعة ومصاري. يعني طبعا المصاري لحال، يعني طبعا اذا اجت لهون بياخذ مصاري، اذا اجت لهون بياخذ الهدايا. هون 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 لا كله وحده بياخذوا كله. يلا let's go. يلا لا لا بفتح يا بفتح، لا تلعب انت، لا تلعب شيء. معلش معلش عيفه كل هذا، لسه بدك مسافة كمان اكثر من هيك. ايش في؟ بدك المصاري يعني. يلا واحد اثنين. اذا اجت فاضية بضربك قتل. بضربك هيك بتاكل قتل. يلا يلا روح. كمان تاكلها. واحد اثنين ثلاثة. لا ما طبيت. يلا بيضة بيضة. البيضة البيضة. يلا روح. خلاص كفى كفى. لا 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 لا. اضربها. يلا يلا ايش يصير معي؟ يلا يلا مشان ما تغلط روح. ايه. بطل تشوف اللعبة. صارت منيح. دورك خال، بعد دورك. يلا احمد يلا يلا احمد، خذ صح، خلي صح بايدك عشان فور تخطب، شيل كمامتك. يلا هيك اعطيك كل قوتك هيك شق بوجهه. يلا 1 2 3. يلا يلا. كريمة. ايوه لك بوجهه مو بالحيط. ما بصير. لا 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 احمد بالغرفة. يا يا خلص خلص هات هات ضربها هات يا يا رب يطلع لي الموبايل. الله لا يقدر، الله لا يقدر، الله لا يقدر. يا رب الطب. Oh my god, this is يا اخوان وقفت وين؟ على الكريمة، على الكريمة. لو كبة ما بصير. 1 2 يلا 3. بلع بلع بلع. يلا علومي علومي. يلا ركض ركض ركض. لا لا سودة سودة. شيل شيل. واحد في تحدي. 1 2 3. لا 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 وقف. ما بينت. طيب ما بينت. كنت عم صور هي انه طبت، ما انت ما لحقتها. انسى هذيك طلع. عمود هي شوي شوي. يا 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 بس عم لحقوا، بس عم لحقوا يغسلوا. لا لا ما لا لا معلش احسن شيء. بطاطا بطاطا. مبروك عليك. اوه يلا تعال دوري. دوري. روح يلا. مو ترد معي يا اخي زعلان. لا لا والله نظامية نظامية. يلا ما بصير ما بصير. طبي طبعا. بيضة. بيضة بيضة. يلا صار مرتين، صار مرتين. أنا وأحمد وأسعد آخر تحدي بيناتنا. الفلوس الفلوس الفلوس. يا الله كان عيني عليها. يا الله ربح ربح ربح. تذكر هذا فلوس. هذا الحقير اخذ المصاري يا حبيبي. والله كان عيني عليها. الله كريم ما يطلع. يلا تعال انا نلعب على الموبايل. انا يا ريان. اصعب شيء صراحة النهاية. لك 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 لك. ليمونة. بطاطا بطاطا. احسن لك، احسن من هاي ولك، احسن من هاي ولك، احسن من الليمونة. بعد مين بعد مين؟ احسن من البيضة. كثير احسن البيضة. احسن من البيضة. كثير رش كثير رش، ايوه كثير رش يا عمي. بعد مين؟ لا لا بقى اخر شيء. خلص صلح. اخر شيء انا، خلاص اخر شيء. stop خلص. لا لا لا. لا ماني ماني. ليمونة ليمونة ليمونة. تفاحة تفاحة. والله ليمونة يا اخي. ليمونة ليمونة. انا بدي اعضضك اياها. انا ما انا بخرط لك اياها. واخيرا يا شباب وصلنا نهاية الفيديو. مع الاسف مع الاسف ما حدا فينا ربح الموبايل. اذا عجبكم التحدي وعجبكم اللعبة كتبوا لنا في الكومنتات، ولا تنسوا تدعمونا ب like، واذا بدكم نكمل التحديات مثل هالشكل كتبوا لنا بالتعليقات لحتى نكمل لكم هي السلسلة. اذا بدكم جاكيت هذا الزبال ما في. انتظرونا بتحدي جديد وفيديو جديد مع محمد ديمو. Goodbye.